والآن أدعو فضيلة الشيخ رئيس الحفل الدكتور ليث محمد لال محمد المكي حفظه الله، فليتفضل مشكورا يتحفنا بتعليقاته وتوجيهاته القيمة. جزاه الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فالإخوة الأفاضل الذين قدموا ملخصات بحوثهم حول محور هذه الجلسة الثالثة، هدي النبي صلى الله عليه وسلم في التكافل الاجتماعي، تطرقوا إلى أطرافه وأجزائه المهمة من بيان مفهوم التكافل وأهميته وضرورته ووسائل تحقيقه ومجالاته ومبادئه ومعالمه ونماذجه ومظاهره في الإسلام، والحث عليه في القرآن الكريم وهدي النبي صلى الله عليه وسلم فيه، وآثاره في ترابط المجتمع. فتناول كل واحد منهم موضوعه الخاص بأسلوب موجز موف بالغرض، فأجاد وأفاد، فجزاهم الله تعالى أحسن الجزاء على ما بذلوا من أوقاتهم الثمينة وجهودهم الجبارة في إعداد هذه البحوث. وقد قدمت ملخصات بعض البحوث من محور الجلسة الرابعة، هدي النبي صلى الله عليه وسلم في التعايش السلمي، فأصحابها أيضا أدوا ما كان عليهم من توضيح موضوعاتهم من أهمية مبادئ حسن الجوار في التعايش مع الآخرين، ومعالم التعايش السلمي وآثاره في الحياة والمجتمع. ومراعاة للوقت المحدد وحفاظا على حقوق أهل الجلسات الآتية، لا أشعر بحاجة إلى التعليقات على كل بحث على حدة، خاصة عندما أدى كل واحد ما كان عليه تجاه بحثه وأثبت وقرر ما تناوله بكل وضوح. وهناك ملاحظة يسيرة، أنه صدر من بعض الإخوة بعض الأخطاء اللفظية، وقد يكون ذلك سهوا، لكنهم لو كانوا اهتموا بهذا الجانب من سابق لكان أفضل. أما بحث فضيلة الشيخ فيصل بن أحمد المليباري بعنوان نشاطات الدعوة السلفية وتاريخها في كيرلا، فمع كونه خارج محاور جلسات الملتقى مهم للغاية، والدعوة الإسلامية الصحيحة على منهج السلف الصالح هي التي وحدها كفيلة بالاتحاد بين المسلمين وتوفير الأمن والأمان والسلام، وبأن تجنبهم من الفتن ما ظهر منها وما بطن، ومن الأفكار الضالة الهدامة المفضية إلى القلاقل والاضطرابات الفكرية والأمنية والدينية. المرجو أن كل من استمع إلى ملخصات هذه البحوث استفاد منها، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.